السلام عليكم، صباح الخير عليكم خوتنا. عاودنا من جديد، الله غالب الخدمه، واحد ما يقدش يدير كل يوم فيديو. اليوم جينا نعلقوا على الفيديو اللي دارها خونا هواري، l'interview اللي دارها مع دراجي وقصف دراجي كما يقول لك اللي خيط البالون، اللي خيط البالون تعرفوه كاع، عليلو بن شيخ، راه قصفك وتحكى عليك ومسح بيك الارض. انت بن شيخ بحال الله العظيم لا نيف لا والو، فيسبوك طايحين عليك. الخطرة اللي فاتت جمال بالماضي عطاك الحس، سماك مول ال costume papillon، والخطره اللي فاتت مع خونا الهواري. غادي نحط لكم الفيديو تاع هواري مع المعلق الرياضي حافظ دراجي وتستغلوها وتضحكوا. اضحك عليه، قصر عليه، المهم بهدله وصاي. هذه يا بن شيخ، هذه هي حالتك، تا جايبينك تماك في الهداف لا مهرج ويضحكوا عليك الناس وكاع. قال لك شوف حافظ، قال لك دراجي هضروا على كلش، côté tactique اللي دارها بالماضي ما يهضروش عليها، كيفاش لعبنا الماتش ما يهضروش عليها، مجريات الماتش والو، هضروا على مبولحي و la passe تاع بن رحمه اللي قال لك حافظ دراجي راه كان يديرها مع l'équipe تاعه اللي العام اللي فات، كان يديرها 100 خطره وقيله في عارف انا في السيمانة ديك les passes. يهضروا على la passe تاع بن رحمه باش يدرقوا le contrôle تاع محرز و le but، parce que le contrôle plus هذاك ال sprint اللي داره و les dribbles تاع les deux défenseurs وماركا ال but، زعما but عالمي، راه كاع les supporters algériens كاع راهم شافوا هذاك ال but، غير باش ما يهضروش على محرز. هذه هي، هذا هو بن شيخ. بن شيخ ما تبدلاش على محرز، بن شيخ ما تجبدلاش على محرز، ما تجبدلاش على فغولي، ما تجبدلاش على مبولحي. هذه هي، هذا هو بن شيخ، وهذا هو هذا ما عطى الله، parce que بن شيخ باش يكون محلل هذه من السبع المستحيلات، زعما ما يكونش، عمره ما يكون محلل. الهداف جايبينه تماك باش يديروا ال buzz، parce que يعرفوا روحهم باللي ما على حساب ال niveau. محمد الشيخي تاني niveau، محمد الشيخي لو كان جا عنده niveau كان راه تكلم في كاش قناة عربية معروفه. قعد تماك في هذيك l'appartement ويقصر بن شيخ، على حساب هذاك هو ال niveau خوتي، ما على حساب القناه، على حساب les journalistes اللي فيها وعلى حساب المحلل اللي فيها، هذاك هو ال niveau، هذاك ما عطى الله. parce que باش يجو décortiquer un match ولا هذه jamais ما تسمعها. المهم رانا ضحكنا مع خونا هواري بارك الله فيه والاستاذ دراجي، وهذا هو القصف. سلام.